ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ النهارده هنخش على حاجه جامده جدا. النهارده الفيديو بتاعنا يا رب اتمنى ان هو يعجبكم. النهارده كنت نازله اشتري بصراحه عصافير، كنت متردده بين العصافير وبين الكوكتيل. قلت اشارككم معايا برضو زي ما احنا متعودين. بصوا انا شفت شويه حاجات في المحل كان تحفه. زي ده مثلا اللي انتوا شايفينه ده زي فرين كده صغيرة. صراحة شكلها غريب جدا، شكلها غريب. انا بصراحة هي لفتت انتباهي بس ما اقدرش ان انا كنت اجيبها بصراحة يعني. احنا متعودين على الفرين هنا عندنا ان احنا بنموتها، لكن ان احنا نربيها دي غريبة. انا مش عارفة الفار ده كمان اسمه ايه، هو اكيد ليه اسم، اللي يعرف يا جماعة يقول لنا في الكومنتات. وجايبين له لعب وحاجات بتلف وحاجات جميلة أوي بصراحة يعني. بس هو كشخص انا ما اقدرش ان انا اربيه بصراحة. قولوا لي رأيكم فيه ايه يا جماعة. وبرضه قعدت اتفرج على العصافير وعلى حاجات كده زي الببغانات كده صغننة كده. العصافير بصراحة كانت أشكال وألوان، أنا كنت محتارة في ألوانها. النوع اللي هو عامل زي الببغانات الصغيرة ده أنا جبته قبل كده. أيوة ده اللي هو الجوز كده، تحس إن هم كيوت وجوز كويسين جدا مع بعض، لكن بصراحة أنا ما عجبنيش لأني حاسة إن هو كان بيبهدل الدنيا. فدي برضو نوع عصافير اللي هي الصغيرة الرمادي دي برضو يعني ما لفتنش انتباهي قوي. الجوز ده انا كنت بربيه بس بصراحة ما لفتش انتباهي لاني ما كانش بينظف، كان مش حلو في حتة النظافة بصراحة، وكان بيبهدل الدنيا. بس قعدت اعمل لكم جولة كده في المحل على موضوع العصافير دي بقى والحمام. وبعدين دخلت بقى على السلاحف الصغيرة الكيوت دي. بصوا صغننة ازاي، يعني كلها تحس ان هي لسه مولودة. على فكرة انا من هو التربية، يعني ربيت كذا حاجة بصراحة. قطط وكلاب وحتى السلاحف جبت قبل كده لولادي. جبت لهم سلحفة، بس برضو ما كنتش ميالة ليهم جدا بصراحة. انا اللي كنت ميالة ليهم اللي هو الكوكتيل، هو انا بعشقه بصراحة. بصوا كنا كل شوية يلفت انتباهنا نروح عند الفرين دي نتفرج عليها. كانت غريبة كده بصراحة. ما تنسونيش يا جماعة في اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. وعشان تشوفوا فيديوهات دايما، ويا رب اتمنى قناتي تكون بتعجبكم. بصوا كان في حاجات كتير يتحط فيها العلب وكده واقفاص وحاجات جميل. المحل كان حلو بصراحة، وكانت جولة سريعة. هو الفيديو مش طويل النهاردة، بس بصراحة يعني حاجة كده على الطبيعة. يعني قلت انتوا اكيد بتحبوا الحاجات دي، وقلت افرجكم معايا. دخلنا على الكلاب بقى. ودي عشق ابني كان بيربي كلاب، بس ما كانش كلاب كده صغيرة، دي كان عنده كلب، بس كان كلب اللي هو البيتبول ده. بس للأسف توفى. جه وقف عند الكلب ده وكان مصمم ان انا اشتريهوله. بصوا كان شكله كان عاجبه جدا، ومعرفش كان في عند عينيه كده زي الوان كده غريبة، فلفت انتباهه الا مصمم يا ماما هاتيلي الكلب ده. بس هو ده كان كلب تقريبا لولو تقريبا. حتى انا قلت له انت كان معاك بيتبول، لما هتيجي تربي تاني هتربي المفروض اللي هو زي البيتبول ولا اللولو ده يعني. ليه ناس معينة هي اللي بتحب اللولو ده بصراحة. بس هو شكله كيوت وحلو جدا. بصوا جمال كان واقف مش عايز يمشي وعمال يلعب فيه، ومش عايز يمشي خالص من قدامه. وكل شويه يجي لي يقول لي ماما هيشتريهولي وكده. قلت له هنشوف بقى الموضوع ده، لان انا بصراحه هو كان بيتبول بيربي بيتبول، يرجع ان هو يربي الصغير ده مش هينفع. حتى انا سيبته ورحت اتفرجت على الارنب ده، لقيته هو لوحده بس، هو اللي موجود في المحل كله. مش عارفه ده باين ده كان هيتذبح ولا ايه، مش عارفه. مش عارفه بصراحه، كان هو قاعد لوحده، قعدت انا لعبه. وبرضو الحمام كان شكله ملفت. الحمام ده بصوا ده مش عارفة نافش ريشه قوي كده علينا واحنا واقفين. ده نوع من الحمام برضو بس انا مش عارفة اسمه، اللي يعرفه يقول لنا برضو. وقولوا لي ايه رأيكم كده في الفيديو، عجبكم ولا لا. انا بحب تعليقاتكم، وقلت اختم الفيديو معاكم بالكوكتيل اللي انا عاشقة ليه ده في تربيته يا جماعة. بجد انا بنصح اي حد اما يربي الكوكتيل ده، تحفة جدا. انا على طول بحب تربيته.
وفي نهاية الفيديو مش هطول عليكم، الحاجات الحلوة دي يا رب تعجبكم. متنسونيش في اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد يا جماعة. متشكرة جدا ليكم ولمتابعتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.